بروح امك لا. ليش؟ قلنا لكم فديت الشعب العراقي. عندنا مقابله اكيد، وعندنا فقره جاوبني عراقي. انك انت مو عراقي، احكي لي عراقي. شو احكي لك بالعراقي؟ احكي عراقي، تغزل بالشعب العراقي. قلنا لكم فديت الشعب العراقي. بداية الشعب العراقي. ونحبكم هواي ومنتظريكم ببيروت. أكيد. ويانا. زين، ايش تعرفين اكلات عراقية؟ الدولمة مفضلة دولمة. عندي. اويلة على الدولمة ها؟ والله ويلة على الدولمة. والنوم شنو غير الدولمة؟ قيمة. القيمة. إيه. okay، ام العراوي. بروح امك لا. ليش؟ ام العراوي، ام العراوي اذا تقعدين عليها غير، يعني شو تقولون اذا تقعد على ام العراوي تكملها؟ طيب، تحياتنا لك. أهلا وسهلا. وتشرفنا فيك. تشرفت. على راسي. هلا. على راسي. شو احكي لك بالعراقي؟ احكي عراقي، تغزل بالشعب العراقي. قلنا لكم فديت الشعب العراقي. بداية الشعب العراقي. ونحبكم هواي ومنتظريكم ببيروت. أكيد. ويانا. زين، ايش تعرفين اكلات عراقية؟ الدولمة مفضلة دولمة. عندي. اويلة على الدولمة ها؟ والله ويلة على الدولمة. والنوم شنو غير الدولمة؟ قيمة. القيمة. okay، ام العراوي. بروح امك لا. ليش؟ ام العراوي، ام العراوي اذا تقعدين عليها غير، يعني شو تقولون اذا تقعد على ام العراوي تكملها؟ طيب، تحياتنا لك. أهلا وسهلا. وتشرفنا فيك. تشرفت. على راسي. هلا. على راسي.